في ايه؟ مكتب في ليه؟ خير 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 يا استاذ يا باش مهندس. هاي خير يا حبيب، متلف في ليه بابا في الشقة؟ ايوه لو ضيع منك حاجة عرفني، انا اللي عايشة هنا مش انت، انت هنا بتيجي ضيف بس. خير بقى؟ حاجة ضيع منك؟ ايه ضيع منك؟ قول لي عشان انا افيدك. انا ايوه انا افيدك. فلوس؟ انت بتاكل لب؟ بص جايبة شوية لب من المقلة وانا جاية، كان فاضل معايا 13 جنيه ونص. ها 13 جنيه ونص؟ اه والله العظيم. ايه بقى 5 جنيه لب و 3 او 8 جنيه ونص تانيين سيبهم في جيب. انا فايقه ورايقه. شكرا شكرا يا استاذ يا محترم، انا كنت هفيدك على فكره. غير ده وده اصلا الفلوس اللي انت بتدور عليها هم 5000 جنيه صح؟ متينات في ميات في خمسينات، وبالاماره في 50 جنيه مقطوعه وملزوقه. وكمان انا بعزم عليك لب، انت ما تعرفش انا بعزم عليك لب ده من فلوسك. ها من فلوسك مش بعزم عليك من جيبي يعني. ايوه متينات وميات وخمسينات وفي 50 مقطوعه. انا عرفت منين؟ ما انا اللي خدت الفلوس. وانا ما قلت لكش يقطعني يا شيخ، يقطعني. اسف اصبر. ده حكايه 5000 جنيه ايه بس اللي انت بتدور عليهم؟ يا ريتك كنت بتدور على يا شيخ اسكت. ده انا مقهوره من ساعتها، مقهوره والله، مقهوره من جوه قلبي كده من فتر كده، مش مبسوطه. لا ال 5000 جنيه دول انت دخلت الحمام وبعدين انا ايه لقيتهم على السراحه. فبعدين قلت بقى انت كنت ايه يعني، انت كنت ايه اللي هعمل لك مفاجاه وكده، فقلت طالما انت سايبهم على السراحه يبقى ايه بقى هي دي المفاجاه. فقمت واخدهم وبعدين بقى ايه نزلت واتسوقت بقى وعملت بقى ايه شوبينج بقى وبتاع. وكان اصلا انا كان ناقصني صباع روج ماشي، وشويه مكياج بقى روج روج، حاجات كده بسيطه كده. 5000 جنيه يعملوا ايه الايام دي يعني؟ هيعملوا ايه يعني؟ مفيش مش فلوس دلوقتي يا حبيبي. وبعدين كان في شنطه وشوز بقى، ها وطرحه كانت عجباني، ولا البرفان. بارفان ايه ده؟ بارفان ايه ده بقى؟ ما اقولكش والله مالك عليا حلفان، ما اقولكش. انت في ايه في ايه الصدمه دي؟ انت مصدوم ان انت ما عملتش انت الهديه ليا والمفاجاه ليا، ولا في ايه بالظبط؟ ولا انت مصدوم لايه؟ لا لو مصدوم خد فلوسك بقى، خد فلوسك وبعدين براحتك بقى عيش الحياه. بص يا حبيبي عشان ايه، انا بنت حقانيه اصلا، انا بنت حقانيه. طعم ده 5 جنيه ماشي، خد. وده 3 جنيه اهم، 3 جنيه اهم يا حبيبي، امسك يا حبيبي اهم يا بابا، خدهم يا بابا من على الترابيزه. ودول ربع وربع، وبعدين الربع ده لو ما راحش عندك احنا ممكن نرجعه للراجل عادي يعني، مش مشكله يعني، واحنا ممكن نرجعه معانا. 8 جنيه ونص و5 جنيه لب، ها في شويه لب هنا هم حقك عندك يا بابا ماشي، وما حصلش حاجه. لا على فكره انت ما تزعقليش بقى وتشخط له وتنطر لي، لا استنى بس عشان في فايبريشن في جيبي. ماما بص شوف انت كنت رايح فين وتعالى كده، شوف انت هتعمل ايه وتعالى. هرد على ماما، رد على ماما. عيب بقى عيب، شتمانو ضرب نوع عشان ما نقلش ادبنا على بعض ماشي. رجلك وامشي بقى، يلا يا بابا يلا عشان هرد على ماما. موضوع مهم. ايه يا ماما؟ بص يا ماما انا مش عارفه، انت مكشوف عنك الحجاب يا ماما؟ انت لنا في وقت ايه ده في ايه يا ستي؟ ها يا ستي مصطفى، ها زعلان عشان خدت ال 5000 جنيه ونزلت عملت ايه شوبنج وبغير جو؟ ايه المشكله يعني لما غير جو بال 5000 جنيه يعني اللي هو بيجيبهم يعني؟ ايه يعني ايه المشكله يعني؟ صرفت ال 5000 جنيه. ماما 5000 جنيه ايه يا ماما يعني؟ مش فلوس يعني. ده بص ما اقولكش بقى، جبت حته برفان والله، انا ابقى قاعده هنا في الشقه بتاعتي واللي ماشي في الشارع يشم الريحه. ايه ده؟ بص ده انت لما تيجي ده انا بص هغرقك برفان، الناس هتحبك قوي. والله الناس هتحبك. ايه حضرتك ايه الشنطه اللي انت جايبها دي؟ رايح فين؟ مسافر ولا ايه؟ مسافر؟ ايه ده انت مسافر بشنطتي؟ لا ايه ده ما شفتش اللي هي شنطتي على فكره. انت رايح بقى الشنطه فين؟ الحق يا ماما ده واخد شنطته ومسافر بيها. مش انت اللي مسافر؟ امال مين اللي مسافر يا بابا؟ وبعدين انت مكشر لي ليه؟ ها مكشر لي ده ما كانوش 5000 جنيه يعني اللي انا خدتهم يعني؟ انت مش كنت هتعمل له مفاجاه اصلا؟ انا اللي هسافر؟ انا مش مسافر. مين اللي قال لك ان انا هسافر؟ انت هتسفرني فين؟ عند امي؟ لا انا امي مش وحشاني، انا امي بتكلمني في التليفونيات وبقول لها ساعتها ما توحشني بقى وحشاني يا ماما، بس خلص الموضوع انا مش مسافر. انت بتطردني من البيت يعني ولا ايه؟ مش فاهم مش في ايه بالظبط. اروح اقعد عند اهلي؟ لا بقى بقول لك ايه يا ماما؟ الو بص حولي لي 5000 جنيه دلوقتي. عرفيه يعني ايه 5000 جنيه بالنسبه؟ ده لعب عيالي يا بابا، لعب عيال. 5000 جنيه اللي انت بتتكلم عليهم واللي انت بتقبضهم كل شهر دول، ها ده لعب عيالي يعني ده. وبعدين ده ما جابلوش كل الحاجات اللي انا بقى عايزاها يعني. حولي لي يا ماما، يا ماما ماما الو
على فكرة ماما راحت تحول الفلوس، يعني مش مشكلة يعني. الشنطة، شكرا شكرا. على فكرة انا خارجة من الباب ده ورافعة راسي، مكانوش 5000 جنيه اللي يفرقوا بيننا يا مصطفى، احنا اقوى من كده. بس انت اخترت الفلوس ومخترتنيش. مع السلامة.